فازلين، معنا لودانين، معنا شامبو، معنا سياف، معنا لياف، معنا صابون غار، معنا تيمدار، معنا لودانين اصلي، معنا كلور، معنا بلسم، معنا معطر ارضيات اصلي يا لودانين، لودانين يا جبار. وقفنا بياع لودانين، اشترينا من عنده شامبو لودانين كل شيء. كل شيء عم نبيع الحمد لله، شامبو سنان، صابون غار، عم نبيع مشطة. شو بدنا نشتغل، يعني ما صفي شيء الا ما ناتي فيه الا بالشغل، مشان اكلنا ومشان شربنا، والله عم خاطر على روحنا عم نطلع بدنا نشتغل، يعني قبل كان في شغل وكان في، بس اليوم بدنا نركض نشتغل والله بس مشان لقمة الاكل. يعني هلا معنا هون اللودانين الكيلو ب 300، هاي اللودانين كيلو ب 300، معنا الكلور كمان الكيلو ب 300، معنا البلسم الكيلو ب 400، الشامبو الفرد الكيلو ب 500، معنا النشافة ب 500، معنا السيف السيفة ب 250، الصابونة هاي ب 100، الصابونة هاي ب 100، معنا ظروف شامبو كل 5 ظروف ب 100 ليرة. يعني أنا عم بفتل والله ما بزل عليك يا أخي، عم بفتل أنا عم أشوف، يعني الله يعين العالم وضعه سيء بالمرة. يعني تخيل اليوم أنا أكثر من 3 4 عم يطلعوا علي عم يقولوا لي حط لي ب 25 ليرة لودانين، الكيلو ما يعادل 300 ليرة، قد إيه بدي أحط له؟ معلقة؟